على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صل على محمد النبي وسلم تسليما. اللهم صل على محمد لا إله إلا الله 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 لا إله
मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि